في حي قديم الشوارع فيه ضيقة والبيوت متلاصقة كأنها بتستند على بعض من كتر التعب. كان عايش شاب اسمه محمود. محمود ما كانش أغنى الناس ولا أسهلهم حالا، لكنه كان واحد شايل هم الدنيا على كتافه من غير ما يشتكي. كان بيصحى كل يوم قبل الفجر، يتوضى ويصلي، وقبل ما يقوم من على السجادة يقول: صلي على النبي، يا رب ارزقني الصبر. كان شغال مع أبوه في ورشة صغيرة. الورشة دي كانت كل حياتهم، سنين شقى وتعب وعرق، لحد ما في ليلة واحدة شرارة نار أنهت كل حاجة. الورشة اتحرقت والحلم اتحرق معاها. أبوه قعد على الأرض ساكت، ومحمود واقف مش عارف يعمل إيه غير إنه يقول: صلي على النبي يا حاج، ربنا كبير. قالها وهو قلبه بيترعش من الخوف. الأيام اللي بعد الحريق كانت صعبة قوي. الفلوس خلصت، الديون زادت، وأبوه مرض. محمود اشتغل أي شغل يجي قدامه، تحميل، تنظيف، توصيل، وكان يرجع آخر اليوم مكسور بس ما يستسلمش. كل ما يتعب يقول لنفسه: صلي على النبي، الصبر مفتاح الفرج. كان يشوف أمه بتدعيله وأبوه نايم من الوجع، ويعرف إن الاستسلام مش اختيار. وفي يوم شتاء، المطر نازل والبرد قارس، محمود كان راجع من شغل متأخر، شاف راجل كبير في السن واقع على الأرض وبيترعش. الناس كانت بتعدي، حد يقول سيبه وحد يقول شكله متشرد. محمود وقف، رجع خطوة، وقال في نفسه: صلي على النبي، دي رسالة. شال الراجل ووداه المستشفى، وفضل واقف جنبه لحد ما فاق. الدكتور قاله لو اتأخر شوية كان الراجل مات. الراجل مسك ايده وقال: ربنا يجازيك خير، وربنا يفتحها في وشك. محمود ابتسم وقال: الحمد لله، ومشي. بعد أيام قليلة أبوه توفى. البيت سكت والضحك اختفى. محمود في الليلة دي سجد وبكى وقال: صلي على النبي، يا رب أنا ضعيف بس واثق فيك. ما طلبش حاجة غير الستر. عدى شهر ومحمود مكمل تعبه، لحد ما جاله اتصال من رقم غريب. صوت هادي قاله: أنا الراجل اللي ساعدته، محتاج أشوفك. راح محمود واتصدم لما عرف إن الراجل ده صاحب شركات كبيرة. قاله: دورت عليك كتير، لأن اللي يعمل خير من غير مقابل ربنا ما يسيبوش. وعرض عليه شغل محترم، مش شفقة، شغل بكرامة. محمود بدأ من الصفر، اتحط تحت اختبار واتظلم أحيانا، بس فضل ثابت. كل مرة يتلخبط يقول: صلي على النبي وكمل. ومع الوقت أمانته بقت معروفة، وفي يوم قدام الكل صاحب الشركة قال: ده الشخص اللي أثق فيه. ساعتها محمود حس إن كل دمعة نزلت ما راحتش هدر. أول مرتب كبير قبضه، رجع الحارة، صلح بيت أمه وساعد ناس كانت واقفة جنبه وهو مكسور. وكان دايما يقول: أنا ما طلعتش من القاع